تحب الاضواء رمزي؟ نحب الاضواء، نحب الاضواء. كيفاش دخلت للتلفزه؟ كيفاش دخلت للتلفزه؟ alors كيفاش دخلت للتلفزه؟ عندي انا عندي ma cousine جات من فرنسا هنا، حلوا هي وجماعه فرنسيس. شركة انتاج. شركة انتاج. وقتها فما معاها منتجين زاد من فرنسيس جاوا لتونس باش عملوا برنامج تلفزي في تلفزه واحدة اخرى، خرجوا حلوا مع بعضهم شركة انتاج. donc وقتها سوبر ناني الله يرحمها كاتي سراي جات لتونس باش تعمل برنامج وقتها في قناة خاصة جديده، وقتها حنا بعد اول ما بدات. معناتها سلمت في الخدمة ودخلت مع هما، وبدات الحكاية بشوية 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 حتى لينا انا حتى لتو. اش كانت ردة فعل بوك؟ والله من الاول 6 اشهر ما كلمنيش الله يرحمه. 6 اشهر ما كلمكش وانت شاد؟ 6 اشهر وانا غبيت في دار تونس. اللي خرجت من البنكه. اي، وعلى التلفزة زاد، على خاطر وقتها كنا نخدموا مده ونرتاحوا مده، معناتها ماهيش كانت خدمه، ماهيش على طول العام. شركة انتاج احنا تلفزي معناتها صغيره، une boîte de prod ظريفه، اما نخدموا مع الاجانب اكثر، خاطر هي كانت offshore، معناتها نخدموا مع التلفز TF1 و W9 و Arte وتونس en même temps، فهمتني؟ donc ما كانتش عندنا خدمة طول العام. وقت تعرف انت باش تخرج من خدمة قارة في بنكه وباش تلقى روحك في une boîte de prod. معناها هو بالنسبة ليه كنت في البنكة، لاباس عليك، عندك 13 و 14 و 15 و 16 و 18. تاخذ دار وكرهبة. فهمت، وتاخذ قروضات انتو تستحسن كل شيء. وتشري دار تقعد تخلص فيها 20 سنه، امورك واضحه. انت قطعت مع الفكرة هذه؟ يا ولدي اموري كلها ماهيش واضحة من اللي خرجت له، donc معناتها c'était pas، ماهوش ساهل بكل بكل من الاول. كيفاش كنت تعمل مع ذوقك اللي يهزك للبسه التونسية اكثر وانت بالكسوه والكرافات في البنكه؟ فوق من قلبي نمشي الصباح هكا مع عوايم عديته اصلا انا نسيته جملة واحده. déjà ندخلوا وانا ماركة جو هكا، نتلموا مع جماعة البنكاجيه، يبداو يستناو فيا، نمشيو بعضنا نفطروا. شنو من عام هرب تعدى يجري، اصلا انا نسيته كيفاش تعدى العام هذاك. وعمري ما كنت نتصور روحي نخدم في خدمة قارة، معناتها ندخل ال8 نخرج ال5 جمله. تحبهاش فكرة مسمار في حيط؟ لا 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 لا، لا مسمار في حيط. خاطر برشا برشا يحبوها. اي، كل حد كيفاش يشوف. معناتها راهو هي حكاية غرام وحكاية انت كيفاش تشوف روحك. انا عمري ما كنت نشوف روحي اللي انا باش نخدم في خدمة قارة مسمار في حيط ولا par exemple bureau. لا لا لا، اللي ندخل فيها اول حياتي نوفى فيها ma retraite، لا. ديما نحب مع قدرة ربي ديما عبد يقدم لقدام، معناتها مش عبد ما يرضاش بالواقع نتاعو، mais ديما عبد ماذا بيه يقدم ديما لقدام. انا ديما نحب نعمل برشا تجارب وديما نحب نقدم لقدام. en plus فما غرام، فما رمزي من الداخل ديما يحب، il est combattant.